أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واجبا وبا قادريا کی وباقي يا زبريا وبقية تاتو پیش ميم تم وبقية ميم دير ميم زبر الف ما ميم ما تازبتا رازبرا تارا كاف زبر كام تارا كا ألف خڑی زبر آ لام پشلو آلو میم پیشوا مو سین خڑی زبر سا موسا وا زبر وا ألف خڑی زبر آ وا آ لام پشلو وآلو ها خڑی زبر ها را پیشوارو هارو نون زبرنا هارونا تا زبر حا تح ميم دير مي تحمي لام بيشلو تحملو ها بيش لام هل تحملو هل ميم زبر ما لام كدي زبر مد لا ما لا همزة زيري ملائي كا زبر كا ملائكة تبشتو ملائكة الزينون إن نون زبرنا إن فضيريا في ذال كري زبر زا لام ديلي زالي كا زبر كا ذلك لام زبر لا ألف كري زبر لا يا زبر يا لا آية تاتو زبر لام تل لا آية تل لام زبر لا كا پیش ميم كم لكم ألف زينون إن كا پیش نون كن تا پیش ميم تم كنتم ميم پیش همزة ميم دير مي مكمي نون زير يعني مكميني نون زبرنا مؤمنين. If we stop on it, we will read إن كنتم مؤمنين. فا زبر فا لام زبر ميم لام فلم ميم زبر الف ما فلما